السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا فونكسيون اوموغرافيك ولا كور بتاعها كيتسمى ايبربول. دونك غنحاول نشوف معكم هذاك لابليكاسيون فيه 4 فونكسيون. دونك تبعوا معايا عافاكم في هاد البارتي هادي. دونك عطاونا سواء اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار موان دي سور سي، بمعنى اخر لا فونكسيون راها ما مديفينياش فاش في موان دي سور سي. بار شنو؟ بار اف دو اكس ايتيكال شنو؟ ax plus b sur cx plus d. هاد لا فونكسيون هادي باش نسميوها فونكسيون اوموغرافيك خص يكون a b c d دي ريال تيل كو خص يكون c différent de 0 et خص يكون ad moins bc différent de 0. إلا كانوا هاد جوج تاع لي كونديسيون عاد غنقولوا بأن اف راها يون فونكسيون اوموغرافيك. مزيان. باش نلقاو لي فارياسيون تاع هاد لا فونكسيون اوموغرافيك شنو كنديرو؟ كنمشيو نحسبو هذاك لو نومبر دي، هذاك دي كنسميوه الديتيرمينون تاع هاد لا فونكسيون هادي. دونك الديتيرمينون شنو كيساوي؟ كنحطو هنا لي كويفيسيون تاع اكس ها هو، وهنا كنحط الكويفيسيون تاع اكس في الدينوميناتور، هنا بي وهنا دي. ملي كنبغيو نحسبو هاد الدينوميناتور كنديرو ا فوا دي موان سي فوا بي ولا بي فوا سي، وعاد كندخل واحد الموان. مزيان. دابا غندوزو للطابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون انا غندير معكم الكا جينيرال باش ملي ندوز لي فونكسيون نحاول نزرب. دونك لا فونكسيون فين مديفيني على ار كامله صوفا شنو موان دي سور سي. دونك الا بديت باش نقول ما مديفينياش، دونك غنديرو هاد جوج شراطي هادو واش كنقصدو بهم؟ بان لا فونكسيون اف راه ما مديفينياش في هاد لو نومبر اكس الا كان كيساوي موان دي سور سي. مزيان. يلا تبعوا معايا. دابا الا كان هاد ديتيرمينون هذا ستريكتومون بوزيتيف، راه قلنا ديفيرون دو زيرو، دونك بقاو لنا جوج حالات، يا غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف ولا غيكون ستريكتومون نيجاتيف. دابا الا كان ستريكتومون بوزيتيف كيفاش كتكون لا فونكسيون؟ كتكون ستريكتومون كرواسونت. وإلا كان ستريكتومون نيجاتيف انا درتها بالكحل، دونك غتكون لا فونكسيون ستريكتومون ديكرواسونت. ماشي هاد الحالة جوج، راك ليكم سي الا كانت ستريكتومون بوزيتيف غتكون ستريكتومون كرواسونت على هاد لي زانترفال بجوج، وإلا كانت ستريكتومون نيجاتيف غتكون ستريكتومون ديكرواسونت. بقى لنا لا كور، بقى لنا كيفاش غادي نكونسترويو لا كور. شنو غادي دير؟ غادي تكون انت مكونستروي واحد الروبير ياك مزيان، غادي تحاول تكونستروي لا دروات ديكواسيون اكس ايكال فين ما مديفيناش لا فونكسيون. مزيان. واشنو اخر؟ اي لا دروات ديكواسيون اي كتساوي ا سور سي. دونك ملي غتكونسترويها غتمشي لهاد لو نومبر هذا موان دي سور سي، غادي ترسم، غتكون انت مكونستروي واحد الروبير مزيان، غادي تمشي للبوان دابسيس موان دي سور سي. علاش قلت لابسيس؟ حيت عندي هنا اكس، غتمشي ليها وغتكونستروي واحد لا دروات يكون باس بار داك لابسيس اللي هو موان دي سور سي، ويكون باغاليل مع لاكس ديزوردوني. غتلقى شي حاجه بحال هكا. وعاد تمشي عاوتاني للبوان دوردوني ا سور سي، غادي تحاول تكونستروي واحد لا دروات يكون باغاليل مع لاكس تاع لي زابسيس، ويكون كي باس بار لو بوان دوردوني ا سور سي. نسيبوزي انك لقيتي شي حاجه بحال هكا. عافاك تبعوا معايا. هادو اللي رسمت هنايا ماشي لاكس دي زابسيس ولا لاكس دي زوردوني، لا هادو صافي.
هذا راه ماشي لاكس دي زابسيس، ما كنقصدش به لاكس دي زابسيس، كنقصد به لا دروات ديكواسيون y كتساوي ا سور سي، وهذا كنقصد به لا دروات x كتساوي موان دي. هادو ماشي لاكس تاع الروبير، ماشي لاكس دي زابسيس ولا لاكس دي زور، لا هذاك بوحدهم. غتمشي نتا تكونستروي لا دروات ديكواسيون y كتساوي ا سور سي، ونسيبوزي بانه هو هذا، و x كتساوي موان دي سور سي، نسيبوزي بانه هو هذا. مزيان. دابا غنمشي للوكا الا كانت لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت، الا كانت الا بمعنى اخر الا كانت ديتيرمينون ستريكتومون كرواسونت. الا كانت ديتيرمينون ستريكتومون بوزيتيف اودي كيفاش كيكون لا كورب؟ كيكون لا كورب شي حاجه بحال هكا. دونك لا فونكسيون راه خصها تكون كرواسونت، دونك لا كورب كيكون شي حاجه بحال هكا. هادشي فوقاش الا كان ديتيرمينون ستريكتومون بوزيتيف، و الا كان ديتيرمينون ستريكتومون نيجاتيف كيفاش كيكون لا كورب كيكون شي حاجه بحال هكا. نعاود هادوك لي زاكس اللي رسمت راه ماشي لاكس دي زوردوني ولا لاكس دي زافيس، لا هاد لي ضروات هادو. لا كورب كيكون شي حاجه بحال هكا، ماشي بالضروره بحال هكا، يقدر يكون داير بحال هكا. المهم كيفاش غيكون لا كورب غادي يكون سيميتريك بارابور اشنو؟ بارابور هاد البوين هاد البوين هادي غادي تكونسونطر سيميتري. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لديك لابليكاسيون الاولانيه، نمشي معكم لابليكاسيون الاولانيه. دونك اول حاجه نحدد الدومين دو ديفينيسيون. دونك الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف هو ار سوف اشنو؟ سوف 1. دونك بمعنى اخر اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ديك موان دي سور سي في هاد الحاله عندي راه هي 1. مزيان. قلنا شنو غنحسبو الديتيرمينون. اون ديتيرمينون تاع هاد نقدر ندير هنا واخا. دونك غنحط هنا 2، هنا الكويفيسيون، هنا سي في هاد الحاله هو 1، بي هو بلس 1، و سي ماشي سي و دي هو موان 1. دونك كيفاش غنحسب ديتيرمينون؟ تعطينا 2 في موان 1 اللي هي موان 2، موان تاع القاعده 1 في 1 اللي هي 1. دونك هادشي غيعطينا موان 3، وكي دايره موان 3 راهي تنغيال ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فونكسيون غتكون كرواسونت. الوغ دونك ندوز للطابلو دو فارياسيون نيشان. دونك لا فونكسيون ما مديفينيش موان دي سور سي اللي هو 1، ومديفينيه في كلشي غير هاد لو نومبر هذا فين ما مديفينيش. دونك كيفاش غيكون طابلو دو فارياسيون؟ ستريكتومون ديكرواسون. بقى لنا كيفاش غنكونسترويو لا كورب. غادي قلنا لكم غتمشي تكونستروي واحد الروبير، وغادي تكونستروي لا دروات ديكواسيون اكس ايكال شنو؟ موان دي سور سي اللي هو 1 فين ما مديفينيش لا فونكسيون اي ايكغيك ايكال شنو؟ شحال كتساوي تما ا سور سي. ا سور سي في هذه الحاله غتعطينا ا سور سي اللي هي 2 سور 1 اللي هي 2. مزيان. ملي غدير هادشي شنو غادي دير؟ غادي تمشي تاخد دي نومبر اللي هما كبر من واحد وتحاول تحسب ليهم لي زيماج تاعهم، وغتاخد عاوتاني دي نومبر اللي صغر من واحد وتحاول تحسب ليهم لي زيماج تاعهم باش تعرف لا كورب منين كيمر بالضبط. غادي تلقى هاد لا كورب هذا هو لا كورب تاع ديك لا فونكسيون. راه الا رديتو البال هاد لا دروات هذاك هو y كتساوي 2، وهذا اللي متقطع هنايا شنو هو هذاك هو x ايكال 1. ردوا البال هذاك اللي درت متقطع راه ماشي الروبير، هذاك ها هو الروبير. هادو كيتسماو لي زاسيمبتوط تاع لا كورب. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا فونكسيون الثانيه. عندنا جي دو اكس هي شحال؟ هي 3 اكس بلس 1 على شنو؟ على اكس بلس 1. on a alors donc الدومين دو لا فونكسيون جي هي خص يكون دينيميراتور ديفيرون دو زيرو، بمعنى اخر ار سوف شنو؟ سوف موان 1. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ديك موان دي سور سي عندنا في هاد الحاله هي موان 1. مزيان. اي on a
غنمشي نحسب الديتيرمينون تاع هاد لا فونكسيون هادي ولا تاع هاد لا فورم هادي. عطاتينا انا 3 1. هاد الامين جدا هو الكويفيسيون تاع اكس، وهنا الكويفيسيون ولا المونوم كونستونت هنا هو بلس 1، وهنا المونوم كونستونت حتى هو بلس 1. نقدر ندير غير نقدر نحيد هاد بلس هادي، انا غير كنشرح لكم وصافي. دونك 3 فوا 1 اللي هي 3 موان 1 فوا 1 اللي هي 1. عطاتينا 2 وكي داير هاد 2 هادي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك غندوز للطابلو د فارياسيون نيشان، ولكن عافاكم فوقاش غديروا هادشي. راه الا كانت عندك هنا بولينوم دي دوغري 1 وهنا بولينوم، راه كون كانت عندي هنا غير 2 في المثال، كون كانت هنا دي 3 اكس او كاري، حتى شي حاجه من هادشي اللي قلت لكم هنا راه ما غاديش يكون صحيح. حتى تكون لا فونكسيون كتكتب على شكل ا اكس بلس بي على سي اكس، ماشي ا اكس كاري ولا شي حاجه بحال هكا، ا اكس بينوم ماشي ترينوم ولا شي حاجه. دونك دا لا فونكسيون فين ما مديفينياش موانزه، و بويسكو عندي هنا ديتيرمينون ستريكتومون كرواسون، دونك لا فونكسيون ديتيرمينون ستريكتومون بوزيتيف، دونك لا فونكسيون غتكون ستريكتومون كرواسون على هاد لانترفال وحتى ستريكتومون كرواسون على هاد لانترفال. في الاخر تاع العام ان شاء الله نحاولوا نبقاو نعمروا هاد البلايص هادو، دابا لا مازال ما غنعرفوش كيفاش. دابا كيفاش هذا هو الطابلو د فارياسيون. شنو بقى لنا؟ كنطراسيو لا كورب ياك، قلنا لكم غتمشي لداك الروبيري عندك، غادي تحاول تقلب على ولا تكونستروي لا دروات ولا لاكس ديكواسيون اكس ايكالا موانزا، اي لا دروات عاوتاني ديكواسيون ايكغيك ايكالا شحال 3 سور 1 اللي هي 3. هذا غيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس، وهذا غيكون باراليل مع لاكس دي زوردوني. غتمشي تاخد دي بوين اللي هما سيبيريور من 1، تحاول تحسب ليهم لي زيماج تاعهم باش تعرف لا كورب منين غيمر بالضبط، وغتحاول عاوتاني تحسب واحد جوج تاع لي بوين ولا 3 قبل من موانزه. ملي غادير هادشي اللي قلت لك غادي تلقى هاد لا كورب هذا. دونك راه خلينا الروبير ومشينا كونستروينا هاد لي زاكس هادو هما دوك اللي متقطعين، وغتلقى لا كورب دير شي حاجه بحال هكاك. مزيان. نرجع معكم لا فونكسيون اش دو اكس. عطاونا اش دو اكس هي موانزه بلس 1 سور اكس. حاول نرجع الدينوميناتور كما غادي تلقى هي مو اكس بلس 1 على اكس. دونك عندنا ا في هاد الحاله هي موانزه، بي هي 1، سي هي 1 و دي هي 0. دونك راها فونكسيون اوموغرافيك. دونك غتحاول تطبق هادشي نيت اللي طبقنا، غتحاول تطبق هادشي اللي طبقنا في لا كيسيون ا ولا كيسيون 2، وغادي تلقى لا كورب هو هذا بنفس الطريقه كما درنا معنى اخرى تخرج لك بحال ديك لا فونكسيون اف تقريبا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. هادي علاش ما درتهاش، لان راه بحالها غتعاود تطبق، غير ترد البال بان هادي راه غترجع الدينوميناتور كما غتلقى بحال هكا. دونك غترجع للكا الاولانيه والكا الثانيه وصافي. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا فونكسيون الاخرى وتبعوا معايا في هاد لا فونكسيون هادي. فهاد لا فونكسيون عطاونا لا فونكسيون سميتها كا دو اكس تيكال اشنو لا فالور ابسولو تاع اكس بلس 2 كلشي على لا فالور ابسولو دو اكس على لا فالور ابسولو دو اكس. دونك اول حاجه اش غتلاحظ بان الدومين دو هاد لا فونكسيون هادي كتساوي هي ار ايطوال، ما مديفيناش في الزيرو، علاش؟ لان فوق غتكون لا فالور ابسولو دو اكس ايكال 0 سي سولمون سي اكس ايكال 0. دونك يكفي اننا نحيدو لو نومبر نيول ولا لو نومبر 0، وهذه نقدر نكتبوها هي ار صوف 0، ونقدروا نكتبوها بلي زانترفال هي موال لانفيني 0 خارجه انيون 0 خارجه حتى البلس انفيني. مزيان. وإلا كنتو كتلاحظوا معايا لا فونكسيون كا راها اون فونكسيون بير. علاش غادي تكون اون فونكسيون بير؟ حيت شنو عندنا؟ غنحاول نفيريفي هادوك جوج تاع لي كونديسيون تاع لا فونكسيون بير. عندنا بور توت اكس ابارتيان لار ايطوال حيت هي دي دو كا، كيف ما بغا يكون اكس فهاد لونسومبل لوبوزي تاعو راه كيبقى ابارتيان، هاديك ما فيها حتى شي مشكل. وبالنسبه لكا تاع مو اكس غتعطينا هي لا فالور ابسولو تاع مو اكس، فيما لقيت اكس نعوضها دابا بمو اكس، وغادي نلقاو
لا فالور ابسولو تاع موان اكس راه هي لا فالور ابسولو تاع اكس نيت بلس 2 على لا فالور ابسولو تاع اكس. دونك الوغ هنا شنو غنقول على لا فونكسيون كا اي اون فونكسيون بير. مزيان. دابا إلا كانت فونكسيون بير دونك يكفي أننا نيتيديو دونك الدومين تاع ليتود. هذا الدومين دو ديفينيسيون ياك. ألوغ نكتب هنا لو دومين d'étude de la fonction k et شنو هو؟ هو الدومين دو ديفينيسيون نسميه دي. هذا الدومين ديتود نسميه دي او. هو الدومين دو ديفينيسيون انتر 0 بلس انفين. ملي غدير هاد لونسومبل هادي ملي غدير ليها الانترسيكسيون مع 0 بلس انفين غادي تلقاو هاد الانترفال هذا. دونك هذا هو الدومين. علاش درت 0 خرجه؟ لان اصلا لا فونكسيون راه ما مديفيناش في الزيرو. مزيان. دونك هذا هو الدومين ديتود عندنا. دونك غنمشيو نوتيديو هاد لا فونكسيون كا على هاد الانترفال هذا. دونك غندير سوا اكس ابارتي على داك الانترفال قلنا كا دو اكس. دابا ما تنساوش بان راه خديت اكس في هاد الانترفال، بمعنى اخر اكس راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع اكس غتبقى لنا هي اكس بلس 2 على اكس. دونك حنا رجعناها فونكسيون اوموغرافيك، ولكن هذه راه ماشي فونكسيون اوموغرافيك. دابا الله رجعناها فونكسيون، ولكن هاد لا فونكسيون كا راها فونكسيون اوموغرافيك غير على هاد الانترفال صافي. راها فونكسيون اوموغرافيك غير على هاد الانترفال. نقدر نقول راه فونكسيون اوموغرافيك حتى على هاد الانترفال، ولكن هادوك باش نقولوا فونكسيون اوموغرافيك خصها تكون على الدومين ديفينيسيون كامله. مزيان. دونك باش نيتودي هاد لا فونكسيون هادي اللي خرجت لي دابا هنايا، هادي راه فونكسيون اوموغرافيك. دونك فين ما غاديش تكون واخا. دونك هنايا غنمشي نحسب الديتيرمينون. يعطينا هو 1 2 0. دونك هو 1 فوا 0 اللي هي 0 موان 2 فوا 1 اللي هي 2 اللي هي موان 2. كي دايره هاد موان 2 هادي راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فونكسيون كيفاش غتكون على هاد الانترفال هذا؟ على هاد الانترفال هذا غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت. دونك دابا كيفاش غادي نوتيديو لا فونكسيون؟ غادي نوتيديوها على هاد الانترفال هذا، وبالنسبه لي فارياسيون على هاد الانترفال وبالنسبه لا كورب على هاد الانترفال غير غادي نستنتجوه. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو قلت. نعاود بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي بويسكو إلي يون فونكسيون بير، دونك غنمشيو نيتيديوها غير على هاد الانترفال، وهاد الانترفال كلشي غير غادي نستنتجوه من هذا. غادي نستنتجو لي فارياسيون على هاد الانترفال انطلاقا من هذا، وغنستنتجو لا كورب تاع لا فونكسيون على هاد الانترفال انطلاقا من كيفاش غادي يكون على هاد الانترفال. دابا حنا راه غنعرفو ندرسوه على هاد الانترفال لانها فونكسيون اوموغرافيك. دابا شنو هو الدومين ديتود عندنا؟ هو 0 بلس انفيني. 0 بلس انفيني. مزيان. واش لا فونكسيون مديفينيها في الزيرو؟ لا ما مديفيناش في الزيرو. دونك غندير هاد اللعيبيتي هادو. مزيان. شنو بقى لنا؟ دابا لا فونكسيون هادي على هاد الانترفال هذا بويسكو ديتيرمينو ستريكتومون نيجاتيف، دونك لا فونكسيون على هاد الانترفال هذا غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت. غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت. مزيان. دابا على هاد الانترفال هذا مو لانفيني حتى لزيرو كي داير عندنا فونكسيون، ما تنساوش بان كا راها بير. دونك اشنو هو السيميتري تاع الانترفال 0 بلس انفيني؟ الانترفال اوفير. شنو هو السيميتري بالنسبه لزيرو تاع هاد الانترفال هذا 0 بلس انفيني؟ هو مو لانفيني زيرو. كي دايره لا فونكسيون هاد الانترفال ستريكتومون ديكرواسونت، دونك على لوبوزي تاع هاد الانترفال بالنسبه للزيرو اللي هو مو لانفيني زيرو غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. دونك حنا درنا طابلو د فارياسيون، استعملنا هاد لا فورماسيون هادي. مزيان. بقى لنا دابا لا كورب. لا كورب شنو غنديرو؟
غادي نمشيو نكونسترويو لا فونكسيون اش ولا لا فونكسيون ك غير على هاد لانترفال هذا. غنستعمل هاد لا فورم هادي غير على هاد لانترفال. دونك غادي نمشي نكونستروي لا كورب على هاد لانترفال هذا. غنمشي نكونستروي لا كورب على هاد لانترفال هذا، وباش نلقى لا كورب على هاد لانترفال غنمشي ندير ليه السيمتري بارابور لاكس ديزوردوني. علاش؟ لان ما تنساوش لا فونكسيون عندنا راها فونكسيون بير. ملي كتكون عندنا واحد لا فونكسيون اون فونكسيون بير، كيفاش خص يكون لا كورب تاعها؟ خص يكون ادمي لاكس ديزوردوني كوم اكس سيمتري. وملي غديروا هادشي اللي قلت لكم غادي تلقاو هاد لا كورب هذا. ملي غنكونسترويو لا كورب على الانترفال 0 بلس لانفيني غادي نلقاو هذا، غادي نلقاو هاد لا كورب هذا. دونك يكفي انني نمشي لهاد لا كورب هذا ندير ليه السيمتري بارابور لاكس ديزوردوني، وغادي نستنتجو كيفاش غيكون لا كورب على لانترفال مو لانفيني 0. غادي نلقاو هاد لابارتي الاخرى. دونك هذا هو لا كورب تاع لا فونكسيون، هذا هو السي دو دوكا لا كورب دو لا فونكسيون ك. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.